السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشارك معكم الطريقة ديال واحد الضريس كيجي حتى هو كيجي رائع وكيجي زوين. عندي الخيط بارماه على 3 وغادي نخدم في هاد، ندخل البره من وسط هاد الخويط هذا هكايا. ها كنخدم غريزة في الثوب وغادي نلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق هكايا. ها كنرجع معاها الغريزة هذه، كنشد هنايا ها في الثوب، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق وكنزي مع هذاك الرويس حتى هي كنلوي فيها جوج تلويات، كنطلعها الفوق. كنجي لهاد الغريزة هذه كنهبط معاها. دابا عندي الخيط لتحت، كتكون الدائرة مكونة عندي لتحت. كنجي لهاد الغريزة هذه وكنبدا نحبك عليها على هاد الطريقة هذه، ها وحده ها جوج. هذا الضرس المغلف فهاد الشكل ديالو كيجي زوين حتى هو. وغادي نخدم دابا غريزة هنا في الثوب، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها للفوق، كنغلفها. غادي نشد هنايا ها في الثوب، كنجي كنخدم سنينه، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها للفوق. كنجي لهاد الرويس حتى هو كذلك كنلوي فيه جوج تلويات. كنجي لهاد الغريزة هادي غادي نرجع معاها هكايا. ها صافي. دابا غنجي لهاد الغريزة هادي وكنبدا نحبك على هاد الضريسه هادي، كنبدا نعمر فيها على 3 الخطرات هكا. الطريقة ديال الضرس المغلف راه ساهل وفي الخدمة ديالو بالزربه تخدميه، وفي نفس الوقت المنايضر ديالو كيجي زوين هكايا. ها كنشد هاد السنينه كنغلفها، غادي نخدم سنينه اخرى، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق، كنزديها مع هاد السنينه هادي وتلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق. صافي غادي نغلف هاد السنينه هادي، هاد الضريسه هادي كنهبط معاها. دابا عندي الخيط لتحت، تتكون عندي الدائرة، كنخرج من وسط منها الابره، يعني كنغلفها، نغلفها على 3 الخطرات. علاش كنغلفها هكايا بهذا الشكل هذا؟ غادي نشد غنخدم غريزة هنا في الثوب، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها للفوق، غادي نرجع معاها وغادي نخدم هنا غريزة، كنلوي جوج تلويات، كنكون سنينه وكنجي نزديها مع هاد السنينه هادي وكنكون سنينه اخرى. صافي غادي نرجع مع هاد السنينه هادي. دابا عندي الخيط لتحت، كنبدا نغلف فيها على هاد الطريقة هادي على 3 الخطرات هكايا. ها كنشد كنخدم غريزة هنا في الثوب، كنلوي جوج تلويات، كنغلفها وكنشد هنا في الثوب، كنلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق وكنجي لهاد الرويس حتى هو كنلوي فيه جوج تلويات، كنطلعها الفوق وغادي نرجع معاها. صافي وكنجي لها الغريزة هادي، كنبدا نغلف في هاد السنينه هادي ولا الضريسه، كنغلفها على 3 الخطرات. الشكل ديالها كتجي زوينة وكتجي رائعة وخفيفة وبالزربه تخدميها. صافي غادي نكون هنايا ها سنينه، غادي نغلفها، كنخدم هنا غريزة في الثوب وكنلوي جوج تلويات، كنطلعها الفوق وغنجي لهاد السنينه هادي حتى هي تنكون فيها سنينه، كنرجع معاها السنينه هادي اولا هاد الغريزة هادي هنايا. ها صافي تنكون تتغلف لكاع هاد البلاصة وكنجي لهنايا ها كنغلفها على 3 الخطرات، ها جوج ها 3. صافي وكندفن الثوب هذا الخيط هنايا ها في الثوب. كنخرجها من الاتجاه الاخر. وهذه الطريقة ديال هاد السنينه هذه كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي رائعة وكتجي زوينة. وتنتمنى الى عجبكم هذا الفيديو هذا وعجبكم هاد السنينات هذه تشاركوا معايا في القناة ديالي وتخليوا لي واحد ال like باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد. ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.